عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوان. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله. احنا مع الكليبات وكيلعبوا في بلاصتهم باش يكونوا ها هما كبروا اليوم نخوف بغيت ندير لكم واحد الفيديو صغير على كيفاش نقراو لي ساك تاع لي كروكيت، كيفاش نقراوهم. علاش كاين الدراري بزاف ما عارفينش. دابا راه كاين بزاف تاع لي مارك تاع لي كروكيت، كاين بزاف تاع لي ساك، كاين بزاف ديال سميتو كل واحد اش كيكتب، كل واحد اش كيكتب في الساك ديالو، كل واحد وسميتو. الدراري يمكن كيوصلوا باش سميتو. كاين الدراري تبارك الله عليهم قاريين وفاهمين وعارفين، وكاين بصح الدراري كل واحد على المستوى ديال الثقافه ديالو، القرايه ديالو، الفهم ديالو، وداكشي. علاش ان شاء الله بغينا نشرحوا شي شويه على هاد لي كروكيت. قبل ما نبداو نعطيو بعدا لهادو الماكله ديالهم. هوب تيان voilà, tiens, voilà le tien, voilà, كل واحد ديالو، فوالا. انا كما قلت لكم الخوت، انا كنعطي لهم ديما اللحم الخضراء قليل باش كنعطيهم لي كروكيت، ماشي ديما قليل. والكروكيت كما اللي كنعطي لهم الكروكيت فيها بزاف تاع اللحم، تقريبا كتكون فيها حتى ديك 80 بين 70 80% تاع اللحم. داكشي اللي كنعطي للولاد ديالو. ولكن اليوم بغيت نهضر لكم على لي كروكيت. كيفاش تختاروا الكروكيت وكيفاش سميتو. هذا مكان. دابا غادي نبداو بواحد الصاك. هذا سبيسيالمون باش غنوري لكم الصاك تاع لي كروكيت باش كيكون فيه. هادوك المهم علاش كاينين فيهم هادوك اللي هما اوبليغاتوار باش الصانع يديرهم، وكاين شي حوايج ماشي بزز عليه باش يديرهم. بحال دابا هذا كتشوفوا بيديغري هذا لا مارك، كيدير فيه لا مارك، وكيدير فيه كلب، زعما هذا تاع الكلاب ماشي تاع المشاش ولا سميتو. وكيدير فيه هذا كتشوفوه تما ادولت، سواء كيكون ادولت ولا بيبي ولا كيكون سينيور. زعما اش من باش نقول لكم اش من كاتيجوري ديال الكلاب، اش من واش الكبار ولا الصغار ولا الشارفين. ايوا من بعد هذا كيقول لك او بوف او ليغوم. هذا سميتو الذوق، كيكون بوف ليغوم دجاج ولا هادو هما حوايج ضروري باش الصانع هادو اوبليجي باش يديرهم. فهمتوا؟ هادو اوبليجي باش يديرهم. عاد غادي نهضروا نقطه بلا نقطه. عاد كتجي لهنا كتلقى في الجنب، سواء غير ما هاد سميتو هاد الكاميرا ما كتبينش مزيان سميتو. هاد المكونات كيديروا سواء كيكونوا في الجنب ولا كيكونوا في اللور، سواء في الجنب ولا كيكونوا في الصاك. كذلك كيكونوا في تاع الصاك. هاد المكونات هادو. وعاود ثاني واحد الحاجه، الصانع هو واحد الحاجه هي اوبليغاتوار يديرها في الصاك ديال تاع لي كروكيت اوبليغاتوار. شنو هي هاد الحاجه؟ هي يبين لكم هنا، ما عرفتش شي يبان لكم هنا باش هنا كاتبين اليمون سيك كومبلي، ما عرفتش تبان لكم ولا لا. باش نقرب، فوالا يمكن كتبان شي شويه. اليمون سيك كومبلي هما علاش كاينين فيه. غير ما كيكون اليمون زعما ماكله جافه، ماكله جافه كامله، ولا كتكون ماكله تكميليه. كامله وتكميليه راه ديفيرون. كاين كامله لا كتحتاج مازال تزيد معها شي حاجه اخرى، وتكميليه هي غير كتكمل الماكله اللي كلا الكلب. دونك كاين فرق بيناتهم الخوت. هاد الحوايج هادو اللي قلت لكم دابا هما ضروريين يكونوا مكتوبين في الصاك. وكاين الحوايج اخرين ماشي ضروريين. كاينين شي حوايج بغا الصانع يديرهم يكتبهم، ما بغاش يكتبهم ما يكتبهمش. فهمتوا؟ ودابا داكشي علاش دابا الخوت بغينا
ندخل شويه نفهموكم غير شويه كيفاش غنقراو سميتو. هاد سميتو هاد قراءات هاد زيتيكيت اللي كنقولهم ولا ما عرفتش بالعربيه الملصقات، ليتيكيت ديال لي سيت تاع لي كروكيت باش يمكن لك تختار مزيان، تختار مزيان الكروكيت اللي ديالك اللي مواتع باش يمكن نقول باش ما تغندرش ولا باش ما تقولش. اكثر ديال الناس كتهمهم الصحه فعلا، اكثر تاع الناس كتهمهم الصحه تاع الكلاب ديالهم، وكيبغيو ياكلوهم زعما احسن كروكيت، كيبغيو ياكلوهم احسن ماكله. الا بغيتو الا جينا نقولوا كيبغيو ياكلوهم احسن ماكله، وكيبغيو يعرفوا اشنو اللي كاين في هذا مثلا في هذه الكروكيت، اشنو هما الحوايج اللي كاين في هذه الكروكيت وباش مكونه. ولذلك خاصنا نتعلموا نقراو لي زيتيكيت. هاد الزيتيكيت خاصنا نعرفوا نقراوهم. وحاجه مهمه رغم ذلك فعلا صعيب شويه باش تفهم هذاك التركيب ديال الكروكيت وداك لا كومبوزيسيون ديال الكروكيت. لان الورقه تاع الوصف اللي كيديروا، الورقه تاع الوصف اللي كنقولوا لها ديك الورقه اللي تاع الوصف اللي كيقدمها لنا هاد الصانع ولا هاد الفيش ديسكريبتيف، غالبا ما كيصعب القراءه ديالها. علاش هما كيستعملوا شي الفاظ وشي تخربيقات باش انت ما تفهم والو. فهمتي، كتقرا حتى كتعيا وما كتفهمش والو، في الاخر اش كدير كتهزق وتقول بون فوالا. هذا الشيء علاش خصنا نعرفوا. غادي نحاول في هذا الفيديو نعطيكم كتاب من المعلومات اللي فيك هاد الشفره ولا هاد ديكريبت لي زيتيكيت باش تحللوا هاد ليزيكيت وباش تعرفوا سميتو هاد الملصقات اللي كيكونوا في الساك، كيكونوا في الساك عليكم، وتفهم المكونات. هاد المكونات تفهمهم، هاد زانغريديون وتختار ديك الساعه يمكن لك تختار افضل واحسن كروكيت. الا عرفتي تقرا هاد الزيتيكيت هادو غادي يكون لك زعما ما تلقاش مازال صعوبه. والحل باش تعرف كيفيه قراءه الملصقات ولا الزيتيكيت من اجل اعطاء زعما واحد الطعام، واحد النظام غذائي افضل للكلب ديالك، تقدر تتعلم بشويه حتى تعرف. دابا كاين كثرت هاد لي كروكيت، كاينين بزاف تاع لي مارك، كاين بزاف تاع لي مارك، لي كروكيت في الصاف، لي كروكيت في هنا، لي كروكيت كاين بزاف تاع لي مارك. وفهاد كما قلت لكم في القدام راه كنديروا في القدام ديال الساك راه كتكون معلومات تسويقيه، معلومات تسويقيه انفورماتيك كما كنقولوا لي زانفورماسيون ماركتينغ، عاد كيديروا لك لا مارك، الاسم ديال لاغام، الشكل ديال لي كروكيت. بحال دابا هادي الشكل تاع لي كروكيت، لا كاريه كيديروا الشكل تاع لي كروكيت واش مدهوره واش سميتو. بحال دابا هادي الشكل تاع لي كروكيت راه كتشوفوها راه مخلطه زعما فوالا، راه فيها الخضره فيها اللحم فيها هذا الشكل تاع لي كروكيت، وكدير لك شحال الوزن تاع الساك شحال فيه 15 كيلو. ياك فهمتوا، هذا الشيء كاع كنديروه في الساك. هذا حاجه هي ضروريه باش يديروها في الساك. ايوا والحجم ديال الساك والوزن كما قلت لكم، العمر تاع الكلب ماشي العمر واش كبير واش جينيور واش سينيور واش سميتو. ديك الساعات كيجي باش وحتى شي خطرات كاين في الساك دو كروكيت كيديروا لك واش تاع الريجيم، واش كروكيت تاع الريجيم، الا كلب مريض ولا ما مريضش. الا مريض راه واش داير ليه ريجيم، زعما داكشي حتى هما السبيسيفيتي راه كيكتبوا، زعما كيكتبوها كيكون فوق الساك، كتكون فوق السكان. وهذا باش تزود في المعلومات الاساسيه. ولكن قبل من هذا الشيء كلشي باش تفرق هاد المعلومات، ولكن كتدفعك عاوتاني هي كتدفعك باش تشري المنتوج. فهمتوا، كدير بزاف تاع الحوايج باش تدفعك تشري المنتوج، السواق وهذا كتدفعك باش تشري هاد المنتوجات. تشري علاش خصك انت هاد المصطلحات اللي المستخدمه، هاد المصطلحات اللي كيديروا اللي كيكتبوا على السكان ماشي عشوائيه، ماشي غير كيجيو يديروها مع عشوائيه، لا داكشي مدروس عندهم، والهدف وعندهم واحد الهدف معين
هذا سميتو له عدد معين تخليك باش تشري هذا المنتوج، باش تخليك تشري هذا الساك ديال الكروكيت خصك تشريه. هما كيستعمل بزاف تاع الحوايج، بزاف تاع الحوايج، منها الزواق، منها كيما قلت لكم هذه الكلمات وهذا وهذا التخربيق. وانت شطرات تجي كتدخل كتدير الساك مع سميتو وعاوتاني راه كاين بزاف سميتو شطرات غادي كيما قلت لك دابا الساك يكون ديال الدجاج ويلصق لك فيه الحوت ولا هذا وهذا بهاد الكلمات وهذا انت ما عارفش كتمشي معاهم وكتشريه واخا ماشي داكشي اللي فيه راه كتديه كتوصل كتلقاه. ولا عاوتاني بحال فعلا هاد الكلمات خصكم تعرفوا هاد الكلمات. بحال دابا ملي كتلقى الصاك مكتوب فيه كو، يا فهمتي دابا الصاك كتلقاه مثلا كو بولي ولا كو دو بوف، زعما ماشي لو بوف هو غير الذوق ديالو، غير فيه واحد النكهه اللي يمكن النكهه اللي كيقولوا لها غير فيه الريحه وهذيك الريحه داك اللوغو هذاك فيه ما فيه حتى 4%، فهمتوا؟ وعنده الحق. انت ملي كتشوف اللوغو بولي كتقول هذا راه الدجاج، ولا راه ماشي الدجاج، هو راه غير الريحه تاع الدجاج اللي فيه الريحه فيه ما فيه حتى 4%. فهمتي اخويا؟ ما فيه حتى 4% ديال هذا الشيء اللي قالوا الدجاج ولا الحوت ولا كيفاش يقول لكم ولا البقر. هو فيه غير حتى هذه الكلمات خصكم لوغو خصكم تعرفوا تقراو. نعطيو بعض المعاني ديال هذه الاسماء اللي كيستعملها بزاف. كيقول لك مثلا كما قلت لكم اوغو زعما الذوق، ولا اغوم دو زعما حتى هو بحال قلتي الذوق او النكهه، ولا كونتيان دو زعما راه فيه. ولكن ملي كتجي راه كتلقى هذا الشيء اللي قال لك راه فيه ما فيه حتى 4% ديال داك سميتو، زعما فيه الريحه صافي اللي فيه. وانت ملي كتشوف الناس اللي ما قراش اللي ما عارفاش كيكريبتي دير هذا سميتو اللي زدت، وملي كيشوف كيقول لك هذا راه وي هذا راه الدجاج، هو راه ماشي دجاج، ماشي دجاج، راه فيه غير الريحه اللي فيه، يا فهمتي اخويا؟ ولا كيقول لك مثلا سميتو يقول لك ملي كتلقى مثلا فيه كيقول لك افيك دو، زعما افيك دو بحال قلتي ما عرفتش بالعربيه واش بدا افيك دو راه مخدوم بهذا مثلا باللحم ديال الدجاج، ولا مخدوم باللحم ديال سميتو ديال البقر بحال قلتي مع تيكون فيه تقريبا بين 4 حتى 14%. كيكون فيه من 4 ملي كتلقاه افيك كيكون فيه من 4 حتى 14% ديال اللحم تاع البقر ولا ديال الدجاج. راه داكشي خصكم تعرفوا وتقراو هذه الزيتيكات، فهمتوا؟ ملي كتلقاو اغوم ولا الذوق هذاك راه فيه اقل من 4، ولا لقيتي فيه افيك راه كيكون فيه من 4 حتى 14% ديال داكشي اللي قالوا. ولكن نتوما علاش غتقلبوا غتلقاو غيش اون هذا راه كيقول بحال كيقول لك غني، راه غني باللحم تاع الخروف ولا اللحم ديال البقر ولا اللحم ديال الدجاج ولا ديال سميتو ولا ديال اش كيقول لك ولا ديال الحوت. هذا اش كيكون فيه؟ كتكون فيه بين 26 حتى ل 100%. فهمتي اخويا؟ هذا باش لما كطلع في البورسونتاج تاع البروتين هذا مزيان. علاش؟ اللحم راه لا بروتين، اما داك المشتقات الاخرين هذوك خصكم تجنبوهم. عندكم هذا باش ما تاكلش وكيفاش وما تاخذش وباش تختار احسن نقول كما قلت لكم. من الضروري تعلم كيفاش الكيفيه فك هذا التشفير، هذه الملصقات المكونات ديال هذا سميتو، زعما تعرف ديكريبتي لي زيتيكيت دانغريديون لي كومبوزون، خصك تعرف هذا راه ينفعكم بزاف. وعنده ديال سميتو. وهذه المعلومات الاساسيه يمكن لك تلقاها غالبا في الجهه الخلفيه كما قلت لكم، الجهه الخلفيه ديال لسان التوقيت. شي خطرات كتلقاوها في الجن كما وريت لكم، شي خطرات كتلقاوها في الجن. تفهم وتعرف تقرا الملصقات ديال المكونات ديال لي كروكيت. يتم تنظيم هذه ملصقات الطعام الحيوانات الاليفه بدقه.
هاد الالفه الشاشه الكلاب وهذا فعلا كيديروا بدقه. وهاد لا ليست ولا هاد القائمه ديال المكونات كتبدا ديما بالمكون اللي هو كثير وحاضر بزاف في لي كروكيت. كيبداو ديما منين كتلقى كما قلت لكم، منين كتلقى مثلا هاد لي كروكيت هادي، ملي كتشد هاد لي كروكيت هادي مثلا هاد الصاك هذا، وكنلقاو فيه ما عرفتش كيبان لكم الخوت ولا لا، كتلقاو السيريال. علاش هاد الكاميرا ما عرفت، كتلقاو هنا السيريال راه بادي هنا. شفت هاد الصاك هذا باش ندير لكم فيه الفيديو، مكتوب هنا السيريال هو باش بادين لا كومبوزيسيون. المكون الاول هو السيريال. اذا هذا الصاك هذا هو كثير فيه هاد الحبوب ديال الخوت. هذا الصاك هذا راه كثير فيه الحبوب، وماشي اللحم اللي كثير فيه. لكن هما كيمشيو كما قلت لكم بالتدريج. هذاك المكون باش يبداو الاول هو اللي كثير في الصاك، فيه في الصاك. هذا كما وريتكم راه اش كاين فيه. السيريال هو المكون الاول. دونك السيريال هو اللي كثير وما غادي كذا. عاد ثاني حاجه اللي كتبين من بعد الحبوب، عاد جاي فيوند. فوالا السيريال تاك ابخي لا فيوند. السيريال غادي نشرح لكم من بعد داكشي اللي سميتو. عاد كاين لا فيوند، عاد اللحم هي الثانيه. وغادي نوري لكم الصاك الاخر اللي كنعطي الكلاب ديالي انا. هذاك اللي كنعطي الكلاب ديالي انا، ولكن مع هذه الكاميرا ما كتبينش بزاف الكرا صغيره. الخوت سيكون تاك غير باش تمشي شويه. الخوت سيكون راه en français. Film roi, les compositions. Voilà هذا ما كنبغيش بزاف، نتمنى يخرج في الفيديو مزيان. هذا كومبوزيسيون. هذا بادينا الخوت باللحم. فوالا نتمنى يبان لكم لا كومبوزيسيون راه كاتبين لا فيوند. هذا بادي باللحم الخوت، هذا بادي باللحم، ولكن ما عرفتش غادي يبان في الفيديو ولا لا. هذا راه بادي باللحم. دونك هذا لا كومبوزيسيون ديالو هو غيش باللحم. اذا ملي كتشريو كروكيت شوفوا داك الكروكيت اللي بادين في المكونات باللحم لا فيوند. هذاك اللي غادي تاخذو، هذا كما قلت لكم. هذا المكون هذا خصو يكون باش ما هذاك المكون الاول باش كيبداو هو اللي كاين بزاف في الكروكيت. وتجنبوا هذوك سميتهم تجنبوا هاد الحبوب، هاد السيريال هذا. والبروتين كما قلت راه ضروري وواجب على تكون فيها. وذاك الجوده العاليه. كاين الكروكيت البروتين، كاين جوج بروتينات. كاين لا بروتين اللي كتجي من اللحوم ومن الاسماك وهذا هذيك مزيانه، وكاين ديك لا بروتين اللي كتجي من الحبوب الخضار، هذيك ناقصه الجوده. داكشي اللي خصكم تشوفوا. والمثل الاعلى ديالو هو تكون لا بروتين في المرتبه الاولى في القائمه. لا بروتين كما تكون تكون في المرتبه الاولى في القائمه في المكونات. وهاد البروتينات ديال الحيوانات على الاقل خصها تكون على الاقل باش تكون لكم سميتو بروتين مزيان على الاقل 60% من اللحوم. 60% هذا البروتين خصها تكون من اللحوم على الاقل 60%. ولكن رد بالك باش ما تقولش بعد لي مارك
بعض المارك ولا العلامات التجاريه تستخدم واحد المخاطرات بحال واحد الاستراتيجيه باش تخدع المستهلك حتى هو حول الجوده ديال اللحوم في الكروكيت. خصكم تجنبوا هذوك التصريحات ولا التصريحات الغامضه في الكروكيت. الا ما فهمتي شي حاجه خصك تشوف علاش كثر كيدير شي حوايج غامضه، بحال مثلا الا كتبوا غير اللحم فيوند وما عرفتيش ديالاش، ما خصوش واش ديال البقر ولا ديال العجل ولا ديال هذا، خصك تجنب. وعندك زعما المصدر ديال هذا اللحم ما عطينوش هذا المصدر تاع اللحم، لا ما عطينوش. هي كاين تما شي حاجه اللي سميتو هذا فيوند كذاك اللحم هذاك مكتوب هكذا، دائما ما كتبوا فيوند تاع اللحم تاع الطور تاع سميتو بوف ولا هذا، فهمتوا. كما يجب تجنب مصطلح هذاك علاش كثر كيكتبوا لي زابا هما بحال واش الكرشه بالعربيه هذوك سميتهم هذاك الريا وهادو سميتو ديالهم فيهم لي كالسيوم سمينو هذا، ولكن البروتين ما فيهمش. بحال دابا هذوك لي زابا خصكم كما هما فضلات، الا جيتو فضلات بحال الديشي فوالا هذا خصكم هادي شي منتوجات ثانويه السوب برودوي اللي كنقول ليه علاش بزاف كيما غنقول لكم هنا هذا السوب برودوي ماشي كاليتي، هي كاليتي ديالها ناقصه بزاف، فيها غير ملي كتلقاو السوب برودوي اش كيدير شنو هو السوب برودوي؟ كيدير فيها غير ديك الكاس، كيديروا فيها غير ديك الريه، كيديروا فيها غير دوك حاشاكم دوك الزازل تاع المعاز ولا ديال سميتو، كيديروا فيها هذوك اللي ديشي بحال الكلود، دوك القرون، الريش تاع الدجاج بحال هكا. بحال دابا ملي كتجيو نوري لكم ملي كتجيو حتى هادشي باش ما كتجيبوش راه باش ما كتجيبوه راه مزيان. بحال دابا غادي نوري لكم كتشوفوا بحال دابا هنا كتشوفوا هنا فوالا ما عرفت الخطوط اللي يبان لكم ولا لا. هنا فين داير الصبعي هنا كاين هنا سو برودوي انيمال كاين فيه 18% ديال السو برودوي. هاد 18% قال لك فيها دون بوف 4% دون لي كروكيت. زعما هاد البوف هذا ما فيه غير هاد السو برودوي تاع البوف ما عرفناش واش القرون، ما عرفناش واش القرون، ما عرفناش واش الجلود، ما عرفناش فوالا. غادي يكون دابا الجلود غادي يكون تاع سميتو، ولكن هما راه حاسبينو بوف. ولكن هاد السو برودوي هذا الا قدرتو باش تجنبوه عندك عاوتاني نصيحة أخرى، واحد النصيحة تتلخص في استعمال هذوك ديال سميتهم ديال هذيك فارينة، استعمال كيديروا ديك الفارينات ديال اللحم تاع الدجاج. كيقول لك لا فارين دو فيوند دو فولاي، حتى هي بحال في العوض ما يكتب لك فارينات ديال الدجاج كيكتب لك فارينات ديال اللحم. فهمتي في العوض احسن تشري الا كان مكتوب فارينه ديال الدجاج ولا فارينه ديال اللحم ديال الدجاج. هذا راه راه ما كاينش الفرق بينهم. فارينه ديال اللحم ديال الدجاج وفارينه ديال الدجاج راه كاين فيه فرق كبير. احسن تاخذ فارينه اللي مكتوب فيه فارينه ديال الدجاج. هذا اخر واحد هي واحد الوسيله باش يخربق الراس تاع المشتري، وهما هذا الشيء هذا كما قلت لكم فارينه ديال اللحم ديال الدجاج راه كتكون غير الديشي كما قلت لكم الريش تاع الدجاج وداك الشيء كاع اللي هو ديشي. داكشي علاش المفروض خصكم تعرفوا تقراو هذا سميتو واعتمدوا على مصطلحات بحال 100% من المكونات، مثل 100% تاع الدجاج المجفف اللي هو لا فيون دو بولي ديسيشي ديزيدراتي، ولا او كيكتبوا كويس دو بولي 100% كويس دو بولي هما اللي هما تاع الدجاج 100%، ولا 100% فيون دو بوف هاشي اللحم تاع البقر المطحون. هي هادو كيحددوا لك المصدر تاع اللحوم والشكل ديالها كيفاش داير، كيحددوا لك. وداكشي علاش الا لقيتو بحال 100% ديال اللحم هذاك تاخذوه.
هذاك وي. اما باش تمشي لدوك لي سو برودوي سي با ماشي ما راه غير كتغندك خصكم هاد الشيء خصكم تعرفوا تقراو خصكم هاد خصكم غير خصكم تعرفوا غادي نجي الحبوب لي سيريال الحبوب اللي كيكونوا هذا هاد لي سيريال هادو هاد السيريال الحبوب في لي كروكيت هذه فعلا متعرفين ديال بزاف تاع الناس كنقول لك النسبه ديالها كثيره من اللحم والكلب فعلا الكلب ما كيهضمهاش ما كيهضمش مزيان. في الواقع بعض الناس كيختاروا لي كروكيت اللي ما فيهاش الحبوب بحال انا كنختار ديما لي كروكيت كنختار ديما لي كروكيت اللي ما فيهاش الحبوب في لهذا السبب بزاف ديال لي مارك دابا خرجات لي كروكيت بلا حبوب سون سيريال خرجتها بلا حبوب. مراقبه الكميه تاع الحبوب مهمه بزاف باش باش نسبه الحبوب قليله في الكروكيت كلما كانت الجوده ديالها مزيانه. ملي كتكون قليله بالنسبه للحبوب في الكروكيت الجوده تاع الكروكيت كتكون زوينه مزيانه وافضل. هنا عاوتاني العلامات التجاريه ولا لي مارك كتمارس واحد سميتو تاع بحال واحد بحال كتخدع باش الشاري ما يفهم والو. على سبيل المثال واحد قائمه المكونات اللي تشبه اللحم البقال المجفف الذره القمح دقيق الدجاج الرز لب تاع البيتراب ولا هذيك سميتها الجلوتين ديال الذره. هنا كنلاحظوا ان هاد الكروكيت غيش فيها بزاف تاع الحبوب من اللحم. فهمتوا هاد الحبوب جات بشكل مختلف. فهمتوا كيفاش كيفاش هما كيديروا دابا هما راه كتبوا لك فيون اللحم كتبوا لك في الاول اللحم ولكن في الثاني في العروض ما يكتبوا لك مثلا الشعير ولا الذره. هما اش كيديروا كيقسموه كيدير لك راه فيه شويه تاع الذره شويه تاع القمح شويه ديال الدقيق شويه تاع الرز وشويه ديال البيتراب داك سميتو اللب ولا سميتو تاع لا بيب البيتراب تاع البيتراب. ولكن ملي كتجمع هذاك شويه ديال داك شويه ديال القمح عاد كتزيد عليه ديك شويه تاع الذره وكتزيد عليه ديك شويه ديال الدقيق وكتزيد عليه شويه تاع الرز وكتزيد داك اللب ولا لا بيب تاع البيتراب راه كنلقاو واحد الكميه كبيره ديال السيريال. هي الخوت ما عرفتش غادي يبان لكم هنا راه المشكل عند هذا الكاميرا ما كتم البورطابل فعلا البورطابل كيبان لي مزيان ولكن دوماج ما سميتو بحال دابا واش غادي يبان لينا هنا فوالا بحال دابا هنا راه كتبين لك هنا فاش كاين الصبعي الله يبان هنا راه كاتبين لك السيريال كاتبين السيريال دون بلي كومبلي 20%. دابا راه غير القمح راه كاين 20% عاد كاينين لي سيريال افيك ان اس الجمع اللي كنقولوا لها فهمتوا. كاين عاوتاني السيريال اخرين كاينين زعما راه كان غير من بين هاد الحبوب كاين هما راه كاتبين لك بلا انا لو بلي ولكن راه كاينين الاخرين ما كاتبينهمش وسميتو اش كيقولوا لي ولو فابريكون عنده الحق ما يكتبش عنده الحق الا بغاش يكتب تاع السيريال وهذا زعما حقو هذاك ماشي بزز عليه يكتب هكا. عاد كيكونوا عاوتاني مكونات اخرى في لي كروكيت مكونات اخرى. هذه المكونات اللي كيزيدوا كتحسن في النوعيه تاع الكروكيت وكتحسن حتى في الهضم ديالها والجوده ديال وكتعطي للكلب واحد الجوده في الشعر والنظافه تاع الاسنان بوجه عام. كتكون فيها خضار الخضره كتزيد فيها النباتات. عارفين بان الكلب راه بحال راه ولد عم الديب راه حتى هو راه كياكل كما قلت لكم
الديب راه كياكل سميتو كياكل كياكل بحال الفاكهه في الغابه، وحتى الكلاب وداك الشيء حتى كيديروا في هذه الكوكيط، كيديروا فيها الخضره وكيديروا فيها هذه النباتات بشكل مختلف. ايضا كيديروا فيها كيزيدوا حتى الفيتامين، كيزيدوا فيها حتى الفيتامين، الزيوت الحيوانيه ولا اش كنقولها لي بروبيوتيك كما كيزيدوها هنا ثاني نصي باش تعطيو الاوان للبيانات اللي كتناول اللي كتفصل كل عنصر في هذا زعما اللي كتشرح لك كل عنصر في هذا البروكيت في هذا المكونات الاخرى احسن تمشيو للبروكيت اللي هما باينين ومفهومين. عاد عندكم اللي راك عارفين الفيتامين راه صالحه للكلب، راه كتساهم في الصحه ديال الكلب، في حين ان اضافه الزيت او الدقيق اللي ممكن تساهم في الزياده ملي كتكون واحد الكروكيت ترو غراس فيها بزاف تاع الزيوت ولا بزاف تاع الدقيق كما قلت لكم، راه الكلب كتزيد ليه في الوزن كيغلط بلا والو. داكشي علاش حسن ان بون فوكيت افيك لا بون كما كنقولوا. عاد قبل المكونات التحليليه، هذه المكونات التحليليه اللي كنقولها ولا هذيك الكومبوزون اناليتيك حتى هما راه كتكون ديما مكتوبه في الصاك، سواء كتجي على شكل طابلو. غادي نوري لكم راه درتو غير باش كتجي لكم كتلقاو السيكان اللي فيه الطابلو هذا درتو باش غتكون ليكونستيتيون اناليتيك المكونات التحليليه. كيكون فيها لا بروتيين، كيكون فيها مكتوب فيها لا ماتير غراس، كيكون فيها لا صوندغ ديال الرماد ديال البغيت، كيكون فيها الكالسيوم، كيكون فيها وكاين لي بورسونتاج. من بعد غادي نشرح لكم هذا سميتو اناليتيك. هذا راه حتى هو دائما كيكون سواء كما قلت لكم كيجي مكتوب على شكل طابلو ولا كيكتبوه ديريكتومون بلا ما كيديروا الطابلو بلا والو. غادي نقول لكم هذا الصاك، نسمحوا لي الخوت الصاك. ها هو هذا لي كونستيتيون ولا لي كومبوزون اناليتيك اللي كيبان لكم، راه كيجي عادي كيكتبوا بحال هكذا. هو لي كومبوزون فوالا كومبوزون اناليتيك، وراه كيجي مكتوب بحال هكذا. فوالا كيجي مكتوب عادي بلا طابلو بلا والو، داكشي كلشي مكتوب صح. هاد لي كومبوزون اناليتيك حتى هما الدراري راه هما كيجيو لي بورسونتاج، شحال من بورسون في هذا وشحال من بورسون في هذا وشحال من بورسون هذا. حتى هو خصكم تعرفوا تقراو وتشوفوا هذا الجدول هذا مكونات تحليليه مختلفه ديال لي كروكيت. كيفاش نقول لكم، كيكون فيه كما قلت لكم كيكون فيه لوطو تاع لا بروتيين، كيكون فيه لوطو تاع الالياف، كيكون فيه لوطو ديال هاد الرماد، زعما النسبه سميتو ليها النسبه تاع الرماد وديال الدهون وديال المعادن وديال سميتو. وهاد لوطو واحد النسبه ولا نقولوا واش النسبه ولا الساعه والله ما عرفت ديال اللي هما زعما كونسيي، اللي هما زعما خصهم اللي هما كونسيي اللي خاص زعما اللي هي مزيانه تكون في الصاك زعما في هذا الاناليتيك. على الاقل لا بروتين خص يكون بين 30 حتى 50%. زعما هاد الكروكيت هي راه مزيانه للكلب من 30 حتى 50%. والزيوت ولا لا غريس الدهون خص تكون بين 12 حتى 20%. هذه الدهون. وعندكم هاد لا صوندغ ولا الرماد، هادشي هو الديشي. هذا كل الخوت هذا هو كيجي من هاد الرماد ولا هاد الرماد بروت ولا هاد اللي كنقولها لا صوندغ بروت. اشنو هو؟ راه كيكون دائما هو مكتوب هو هذاك الديشي اللي كيجي في هاد السوب برودوي، هاد السوب برودوي اللي قلت لكم. هذا خصو يكون قل من 8%، قل باش ما كينقص. هذا الرماد ملي كتلقاه 5%، 7%، 6%، 3% ولا كاع ما كاينش، هذا مزيان للكلب. هذا الرماد. عندكم الكالسيوم
الكالسيوم خصو ما يفوتش، خصو ما يكون قل من 1.4%. الكالسيوم خصو يكون قل من 1.4%. عندكم سميتو الفوسفور 1%. هادو هما اللي مزالين الخضر. لا كروكيت البرتقال هادي خذها ماشي مشكل. عاد عندكم خاصكم عاوتاني تعرفوا الطو ديال ولا المستوى ديال الكربوهيدرات ولا الهيدرات دي كربون تاع الغدو ماشي ضروري او اجباري باش يكون مكتوب فوق في الصاك ولا الصانع ولا الفابريكون، ماشي بزز عليه باش يكتبوا. الا بغا راه كيكتب، ولا بغاش راه ما كيكتبوش، ماشي ضروري. فهمتوا؟ ماشي ضروري. كتلقاه ولا لي كما كنقولوا لي غليسيد، كاين اللي كيكتبوا، كاين اللي كيكتب لي غليسيد، وكاين اللي ما كيكتبوش. هذا ماشي ضروري. ومن ناحيه المثاليه خاص المستوى تاع لي غليسيد ولا ديال الكربوهيدرات يكون بين 20 حتى 30%. 20 حتى 30%. زعما هذا كحد اقصى، ما يكونش الا فيه 20 في الصاك، الا فيه 20% ولا 30% تاع سميتو، الا مكتوب ماشي مشكل تديه، زعما واخا ما كثيرش فيه. ولا ما كانش كاع مكتوب، راه يمكن لنا نديروا واحد عمليه حسابيه سهله ما فيها والو، ونلقاو شحال ديال في الصاك. علاش ملي كنلقاو كما قلت لكم كنلقاو سميتو، كنلقاو لوطو د لا بروتين بروت مكتوبه، كنلقاو بحال هنا. دابا غادي نجي نشرح لكم دغيا هنا. لا نشرح لكم دغيا هنا. على دابا هنا هادشي باش كيصلح هاد الطابلو اناليتيك. دابا ملي كنجي لهنا كتلقى هنا كما قلت لكم، كتلقى هنا لوطو د لا بروتين، كتلقاو هنا الماتير غاز، كتلقاو هنا لا سون بروت، كتلقاو هنا كالسيوم، كتلقاو هنا الفوسفور، كتلقاو هنا الفيبر، كتلقاو هنا ليميديتي. فوالا تاع ليميديتي تاع لا بروتين. باش نلقاو حنا دابا هنا ما عندناش مثلا، حنا ما عندناش نقدر شحال هذا البروتين، شحال فيها ديال الكربوهيدرات ولا الجلوسيد. غادي نكالكوليوه. كدير كتشد هاد 60 بروتين 60 زائد 11 ماتير غاز، 11 ماتير غاز زائد لا صوندر، هاد الرماد زائد 7. سمحوا لي عندك دابا الخوت زائد 7. عاد كدير عاد كتمشي لهنا هاد لوطو تاع لا فيبر عندك 50%، كدير زائد 50. عاد كتمشي ليميديتي، والليميديتي ديال لا كروكيت الا ما كايناش ما لقيتوش لوطو ولا القدر تاع ليميديتي تاع لي كروكيت، راه لا كروكيت تاع الكلب هي كتكون من بين 8 حتى ل 10%. 8 و 10%، والاغلبيه كياخذوا 10%. وكدير ليها كتزيد لها 10. كلشي هادشي ناقص 100 موان 100. موان 100 كتشد لوطو تاع لي بروتين، كتزيد لها لوطو ديال المواد كيفاش كيقول لها الماتير غراس ديال الدهنيات، كتشد لوطو ديال الصوندر الرماد، كتشد لوطو ديال لا فيبر اللي هما الالياف، وكتزيد لها لوطو ديال ليميديتي ديال الرطوبه. فوالا ملي كتزيد كلشي هادشي اللي لقيتيه هنا صافي 60 61 78 108 128. كتلقى 128 كدير 128 ناقص 100 كتعطي لك 28. دونك لو كارب اللي ديال سميتو كنلقاو فيها 28 مزيانه. هاد الكروكيت مزيانه نديوها لك ديالنا، ولا لقيناها اكثر من كما قلت لكم اكثر من 30% راه غنخليوها حتى ل 30 راه مزيانه. هكا باش كنلقاو لي دغ دي كاربون الخوت. هذا ما كان الخوت في هذا الفيديو. نتمنى فوالا نتمنى فهمتوا شي شويه كيفاش كنقراو هذا سميتو، ونعاوتاني نديروا واحد ديكاس لكاع الدراري، منهم خويا سعد، منهم
خويا جواد من تطوان، منهم خويا رضا في الجزائر، تحيه للجزائر كما كنقولوا. منهم خويا فضيل من طنجة، منهم خويا سميتو فرناندو طنجة، علي أكادير، ماكس علي إيفني، كما سميتو عمر عراب إيفني، والله راه درك يتزول راه مازال حنا عيان كاع، سميتو وكاع الدراري خويا بادر وخوه وعائلته في بالميم، وكاع الدراري ان شاء الله كل شيء نسلم عليهم. وهذا ما كان الخوت، ولا الفيديو القادم ان شاء الله. يا الله الخوت، هذا السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.